10 على 10 وهجمه خطره خطره لحسين ياسر. حسين ياسر تطول منه الكوره عمرو زكي يلعبها على اليمين يا ابن يا خبر يا احمد يا جعفر. مش ممكن مش ممكن مش ممكن مش ممكن مش ممكن اربع مش ممكن مش ممكن يا عالكوره يا عالكوره مش ممكن. هنشوفها تاني اهو اتلعبت لعمرو زكي لعبها له برجل الشمال. هو فين بص فين لو نفخها هتخش جوه الجول. يا ولد يا حسين ياسر يا ولد يا عمرو زكي. هقول ايه بقى يا احمد يا جعفر؟ مش ممكن مش ممكن. شاطها ورجله عاليه فوق شاطها ورجله عاليه فوق لكن برضه لو عاليه فوق